جواتك كله؟ إيجابية كثير، بس في مشكلة إنه أوقات تنعدم ثقتك بنفسك. يعني أوقات تحس إنه تحسي إنك ولا شيء أوقات. ولا. كمان في شغلة إنه لما بتعصبي ما يعني بيضل هون ما بتفرجي. ليش؟ فأنا أحيانا بتعب. أول شيء.